جميع دوام التوفيق والسداد. في هذه المناسبة الطيبة التي نعتز فيها وهم يمثلون الدرع الحامي لهذا الوطن، فنقدر كل الجهود الطيبة التي بذلت لخلق البحريني المخلص الواعي في الدفاع عن المكتسبات الوطنية وحفظ الأمن والاستقرار في هذا البلد العزيز. فهذه المناسبة هي مناسبة نسعد فيها ونفتخر، ونقدم الشكر والتقدير للقيادة العليا في هذا البلد على رأسها جلالة الملك. الحقيقة